أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت نمبر 120 الذين آتيناهم الكتاب الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به أولئك يؤمنون به ومن يكفر به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون